السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة جديدة. ان شاء الله تلقاكم هذه la vidéo وانتم باحسن الاحوال. اليوم كما راكم تشوفوا وصفة تاع مملحات صيفية ولا فطائر تقدروا ديروهم في الطاجين، يجوا بزاف بنان وخفاف، يعني ثم يطيبوا. ننصحكم تجربوها ونمر مباشرة لطريقة التحضير. هنايا عندي 3 كيسان فرينة، عندي ملعقة من خميرة الحلويات وملعقة من الملح وملعقة من السكر. عندي هنايا نصف كاس من زيت الزيتون. نخلطوا هذيك الفرينة حتى تدخل فيها الزيت، يعني نبسوها كامل بيدينا. وهنايا بديت نجمع فيها بالحليب، تقدروا تجمعوها بالماء. شوفوا كي تلايموا العجينة تاعكم ما ديروهاش يابسة، ماذا بكم تخليوها طرية شوية. هنايا بديت ندلك فيها، دلكوها واحد 5 دقائق باش تطرى لكم، يعني تولي lisse. صدقوني ولا غيكون تجربوها ما تندموش عليها، تجي بزاف بزاف بنينه. وعلى بال الصيف هذا يعني نعجزوا باش نديروا المراقي وكاع، يسمى يفريوها غير المملحات. voilà هنايا خليتها ترتاح لي واحد النصف ساعة، ونجي هنايا للحشو تاعي. هنايا درت شكشوكه، درت فلفل حار، درت طوماطيش، ودرت بصله. بالنسبة les épices درت فلفل كحل، ودرت راس الحانوت، ودرت الكركم، زدت هنايا الملح. هي في الاصل شكشوكه يعني يديروا لها غير فلفل كحل، بصح انا نحب نخلط les épices كل واحد كيفاش. اذا هنايا خليتها طيب لي، يعني غطيتها وخليتها طيب. هنايا بعد ما ارتحت لي العجينة تاعي قسمتها دوائر، بديت نبسط فيها، يعني كما راكم تشوفوا. ديروها رقيقه شوية باش طيب لكم. هنايا بديت نضيف في الشكشوكه تاعي. وضفت لها هنايا fromage râpé وغلقتها. حاولوا كيفاش تغلقوها مليح parce que تتفتح لكم في الطاجين الا ما غلقتوهاش. voilà هنايا الطاجين تاعي ما زدتلوش النار قاويه، درتو يعني متوسط. وشفتوا هذيك الزيت اللي نحيتها من الشكشوكه راني ندهن فيها الحبات تاعي تاع المملحات. هنايا قلبتها على الجهة الاخرى وكملت الكمية تاعي كامل. هنايا لحقت لاخر الوصفة، شوفوا كيفاش جاو كيفاش طابوا، يعني ما شاء الله من البنات تاعهم. والله يا البنات جاو بزاف بنين، هاي بنان هايلين عفوا. و même يعني جاو حارين، انا نحب الحار، نموت على الحار. بالنسبة ثاني للناس اللي يحبوا الحار تجيهم هايلة ومفرمجه. نتمنى تجربوها وما تنسونيش ب j'aime وتبعثوا الوصفة لصحابكم. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.